السلام عليكم، مرحبا بكم معنا فيديو جديد من فيديوهات أجي تعلم بالدارجة المغربية. اليوم عندنا فيديو جديد بخصوص بعض العبارات المستعملة في القسم بالنسبة لأساتذة اللغة الفرنسية المبتدئين اللي مازال ما عرفوش لا أول عام عندهم في التدريس وما عرفوش لي تيرم اللي يخدموا بهم مع لي زابرونون. وجدت هاد لا فيديو هذا وغنستعملوا بعض العبارات، منها العبارات اللي غنستعملوها باغ اكزامبل في استقبال التلاميذ، العبارات اللي غنستعملوها باش غنسجلوا لابسونس، والعبارات اللي غنستعملوها وسط حصه دراسيه. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تستافدوا كاملين، وما تنساوش تابوناو معنا دائما كاين الجديد، وتبارطاجيو لا فيديو مع لي زامي ديالكم ولا لي بروف اللي كتعرفوهم. ميرسي. نبداو على بركه الله. اول ديابو ناخذوه بالنسبه لاستقبال المتعلمين. اول حاجه كنستقبل المتعلمين قدام لا كلاس ديالنا، ضروري ما كنسلموا عليهم ساليو مي زيليف ولا بونجور لي زيليف. من بعد كندخلوهم لا كلاس، اونطري اون كلاس، اسييفو. كندخلوهم كنجلسوهم. من بعد عندنا العبارات اخرى، سورتي ولا سور. سورتي بالنسبه للتلاميذ كاملين، وسور بالنسبه للتلميذ واحد. فيرمي لا بورت، سدوا الباب. اوفر لا فenêtre، فتح النافذه. انتي ملي كندخلو يا اما كنسدوا الباب اما كنحلوا النافذه الا كان القسم شويه لازم تخلص دابا مع كورونا. ندوزو للديابو الثانيه، هي بالنسبه لتسجيل لابسونس. اول حاجه قبل ما كنبدا لابسونس نورمالمون كنعلم لي زيليف ديالي انا غندير لابسونس باش كلهم ينتبهوا ليا. الوغ كتقدر تقول لهم جونغيستري لابسونس، غنسجل لابسونس. هما اوتوماتيكمون كينتبهوا باش يسمع الاسم ديالو. tu t'absentes beaucoup، هذه كنقولوها بالنسبه لشي ابرونون كيغيب بزاف. pourquoi étais-tu absent hier، هذه غنقولوها شي تلميذ تابسونطا البارح ما جاش مثلا. alors présent présente absent absente، هذه كنعلموها لي زابرونون باش غيجاوبونا، خصوصا لي تلاميذات الصغارين. الوليدات غيقولوا بريزون، البنيتات غيقولوا بريزونت، وهما نيت غيجاوبوا الا كان شي امي ديالهم ابسون ولا ابسونت. الوغ نقدر نسول لي زابرونون نيشان نقولهم كي ابسون اجوردي. هما لي زابرونون عارفين بعضياتهم، واللي عنده صاحبه مغيب حداه ولا قريب منه راه اوتوماتيكمون كيجاوبك. alors pourquoi tu arrives en retard، هذه كنقولوها بالنسبه لشي تلميذ جا معطل. la prochaine fois viens à l'heure، المره الجايه تنقول ليه جي في الوقت. alors عندنا العباره الاخرانيه توا شونج تا بلاص، الا بان لنا شي وليد كيتحرك بزاف ولا تيهضر نقدروا نقولوا ليه هاد العباره هذه شونج تا بلاص، ولا بدل البلاصه ديالو وحنا ما بغيناش يجلس تما. هذا بالنسبه للديابو الاولاني. الديابو الثاني هو المهم اللي هو العبارات للحصص الدراسيه. كما كتعرفوا الحصه الدراسيه راه عندها بريباراسيون افون بوندون اي ابري، بدايه اثناء ونهايه الحصه. الوغ في البدايه ديال الحصه تنضبط التلاميذ ديالي. الوغ شنقولهم ان بو دو سيلونس سيل فو بلي، تنسكتهم ونخليهم ينتبهوا لي بوغ اتير لاتونسيون ديالهم. ما يمكنش كيهضروا وانايا غنبدا الحصه ديالي، ضروري خصهم يسكتوا وينتبهوا لي. الوغ اسكو فوز افي في لي دوفوار ديال، دائما تكون عندنا لي دوفوار كنسولوا عليهم وتراقبوهم باش كيعرفوا التلاميذ اننا غاديين معاهم. vous êtes prêts، واش نتوما مستعدين باش نبداو لو كور ديال اليوم؟ alors on va commencer la leçon. انا عطيتكم هادو في مرتبين. on va faire un petit rappel de la séance précédente، غنديرو تذكير ديال الحصه السابقه. ouvrez le livre à la page ولا ouvrez votre livre prenez la page. تقدر تستعمل الجمله رقم 2 ولا تقدر تستعمل جوج جمل الاخرانيين مفرقين. الوغ ملي كياخذوا لي ليفر ديالهم تتسولهم هادي سؤال ضروري اللي هو ليماج اللي عندنا ولا البوستر اللي معلقين لهم ولا ليماج اللي عندنا في لو ليفر، ضروري كتسول عليها. الوغ كو فواتو سور ليماج، كتسول هاد السؤال هذا كيسكو سي. لبات لكم مثلا شي اوبجي ميزون انيمال شي حاجه غتسول كيسكو سي، وعرفتي التلاميذ غيجاوبوك تو بوز سيت كيسيون، غتحط يديك و تو بوز لا كيسيون شنو هذا شنو هذا.
Alors, je voudrais poser une question. لا بغيتي تخليهم ينتبهوا لك، تقول لهم غادي نطرح واحد السؤال باش هما غيبغيو ينتبهوا شنو هو هذا السؤال هذا. Alors, qu'est-ce que ça veut dire؟ مثلا تحط يدك على شي مو شي فراز تسولهم qu'est-ce que ça veut dire. نكملوا ندوزو للتيابو الثانية. Alors, qui veut lire le texte؟ هذه بالنسبة كانت عندنا séance ديال la lecture. Qui veut lire le texte؟ Toi, lis le premier paragraphe. Viens au tableau ou la viens ici. قرا الباراغراف الاولانيه يقدر يقراها في البلاصه ديالو، لا سينو كانت مكتوبه في السبوره غينوض للطابلو. répétez une fois encore. عاودوا مره اخرى. explique-moi plus. je ne comprends pas ta question. هادو كنصرحوهم كنقول لهم للتلميذ الى شي تلميذ il m'a posé une question وانا ما فهمتش شنو بغا يقول لي. alors je pose تنقول له هاد لي تيرم هادو. Alors, écoutez bien, répétez avec moi les mêmes phrases que je vais les dire. عاودوا معايا الجمل. Par exemple, هادي سنعاود نقولها لهم اللي تكون عندهم séance ديال l'expression orale. عارفين ان l'expression orale راها sous forme des répliques اللي كتعاودهم باش يحفظوهم les apprenants réplique par réplique. Alors, ne regarde pas le livre. هنا بالينا شي apprenant كيشوف le livre وانت ما بغيتيش يشوفو، بغيتي يبقى متابع معاك، تتقول له هاد العبارة هادي ne regarde pas le livre. On passe diapositive الاخرى. Ça se prononce comment؟ مثلا كتبتي لهم شي جملة في سبورة ولا مو في سبورة، تتقول لهم كيفاش كتنطق. répète à haute voix. كتعرفوا المانيير د الريبيتيسيون راهي اللي بور فيكسي لانفو للدراري مزيانه كنعاود لهم بور فيكس لا فيكساسيون. alors ما سمعتيش مزيان تتقولوا plus fort. ne répondez pas tous ensemble. هذه ملي كتعطي شي كيسيون تلميذات كاملين تينوضوا alors تتقولوها لهم ne répondez pas tous ensemble ولا ne répondez pas tous à la fois. ما تجاوبونيش كاملين في دقه. pour parler levez le doigt. دائما تبقى تعاودها معاهم شاك سيونس. خلاص لا كان الكور ساهل ان لي زابرونو كاملين تيبغيو يجاوبوا. الوغ بالك شي واحد دار شي فوت فونيتيك يعني تصحالو اورالمون كتقولوا كوريج، هو تيعاود من وراك. خلاص انا كنهضروا على الاكسبرسيون اورال. اون باس. الوغ هنايا الا بغى شي واحد بغيتي تنوض شي واحد السبوره كي فو باسي او طابلو فيان ايسي. كتنوضوا عندك فيرمي لي ليفر اغلقوا الكتب وانتبهوا معايا. Avant de commencer le cours, prenez les cahiers, écrivez la date et le titre sur le cahier. هادو بالنسبة للمستويات الكبار اللي تيكتبوا le titre و la date. par exemple المستويات ديال السادس وما فوق والخامس حتى الرابع. Alors, avant de commencer le cours, prenez les cahiers, écrivez la date et le titre sur le cahier. Écrivez l'exercice sur le cahier. Copiez la correction sur le cahier. اكتبوا في الدفتر نقلوا la correction. عندنا العبارات الآخرين. Écrivez bien, améliore ton écriture, corrige bien. هاد العبارات هادو كنستعملوهم ملي تنديرو لو تور في الطوابل تيبانو لنا الوليدات ما تيكتبوش مزيان، تعطيهم نصيحه ملي كتكون كدور في الصفوفه، وتقدر تستعملهم كذلك كوم دي اوبسيرفاسيون سور لي كايي. مثلا صحيتي الدفترات وغتكتب لهم واحد لوبسيرفاسيون بحال هكا. écrivez bien لبان لك الوليد ما كيكتبش مزيان. améliore ton écriture ولا corrige bien. بلاصه ديك ميديوكر كتنقص له اللهم تكتب له هكا. الوغ هنا بلك شي وليد ما كيصحاش مزيان تكتب له corrige bien. on passe diapo الاخرى. alors vous avez fini. كنسولهم واش سالوا التمرين ديالهم. كي n'a pas encore fini شكون اللي مازال ما سالاش كنعطيهم واحد شويه الوقت مازال. الى تنقول لهم دائما في فيت طلقوا راسكم. فيت فيت طلق راسكم وفي فيت طلق راسك الا كان شي وليد معطل. الوغ غاماس لي كايي جمع الكتب وهادشي قبل من كورونا. غاماسي فوز افير جمعوا الادوات ديالكم. سورتي او سور. سورتي دائما الجمع وسور المفرد. فيرم لا بورت اغلق الباب. نتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هذا الفيديو هذا بهاد العبارات ولا لي تيرم ولا لي فوكابولير اللي كنستعملوا في القسم. راه مازال كاين بزاف، انا خديت غير شي شويه
نتمنى ان لا فيديو تعجبكم، ولا بغيتو شي حاجه مرحبا بكم. ما تنساوش تابوناو معنا ان شاء الله. راه غنبداو ندير دي سيونس ديال لا غرامير، لا كونجيغاسيون، لورتوغراف، ديال كاع المستويات ان شاء الله. تابعونا وما تنساوش تابوناو وتبارطاجيو لا فيديو مع لي زامي ديالكم. ميرسي.